اهو هسه اكو حرب؟ لا لا، ولك تعال، ولك اكو حرب. اي ولك هذول جاي المتفق. ولك امشي، ولك امشي خل نروح. ولك جيرة بقصتك، ليش ما قلت لي؟ سيدي والله نسيت. ولك انا مو قادك، ولك امشي، ولك جيرة بقصتك. ولك يلا سيدي يلا، ولك خل اركب بالحصان. يلا ولك احنا بس اثنين، ليش تجيبه سيدي؟ مو سلفوه اخذوه مليون بألف ألف، ولك ألف حق قلبت الدنيا. يلا امشي وسيدي واني انت اركض وراي، يلا يلا اركض وراي، يلا يلا يلا. ولكم هجوم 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 هجوم، ولكم اليوم اقصبكم اتقصب. ولك تاخذون الألف مع صديقي. يا ابويا يا ابويا اوقف، خاف يطلعون اقوياء. خل اقول لمحسن، خلي يقول لي اقوياء لو لا. ولك محسن محسن، سيدي، تعال اقول لك، تعال تعال سيدي، ها سيدي. ولك هذول اقوياء. اي ولك، اي ولك سيدي كده معضلين. يا ابويا جيرة بقصتك، ولك جيرة بقصتك، ولك امشي امشي يلا سيدي يلا. ولك تاخذون الالف مع الصديقة، ولكم تاخذون الالف مع صديقي. يا ابويا ولك هذول كلهم معضلين، دخيل الله سيدي يلا. ولك شنو يلا؟ جيرة بقصتك، تعال تعال انت تعال. يا ابويا تعال، ولك تعال تعال، يا ولك تعال تعال يا ابويا، يما يما، يا ابويا يا ابويا، اخ يا ابويا، اخ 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 يا ابويا، اخ يا ابويا يا ابويا، يا اخ ولك اخ يا ابويا، ولك اخ جيرة بقصتك محاسن. ولك سيدي شو مسوي؟ شدحت لي دبرات. ولك يلا امشي امشي، ولك تعال خل اروح لذولاك احسن لي، واحنا ميتين ميتين. ولك هاي ما جت بي، تعال ولك تعال، هاي ما جت بي. ولك تعود يمه يمه، ولك وين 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 وين؟ ولك تعال تعال تعال، ولك ابلع ابلع، ولك ابلع، تاخذون الالف مال محيسن. تعال ولك تعالوا تعال اليوم يابا يا ابو يا ابو، اشرد اشرد يا ابوي، يا ابوي راح ولك محاسن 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 محاسن، اخ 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 يا ابوي، اخ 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 اخ، عمود عمود، اخ الشهادة، بسم الله الرحمن الرحيم. ولك عمود شهادة، ولك اقتل يا ابوي، اخ اخ يا ابوي، اخ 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 يا ابوي، اخ يا ابوي، اشرد اشرد، ولك محاسن ولك محاسن يا ابوي، لا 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 والدي اجي محاسن. سيدي شو اسوي لك سيدي؟ ماكو اخ، جمعوني دبرات، ولك انا جمعوني دبرات، ولك انا هبل، ولك يا ابوي يا ابوي، ولك ولك ليش اندقيت بيهم؟ هم دقوا بي سيدي سيدي، ولك صرت، ولك انا صرت مو سيد، راح يوقعون القلعة علي يا ابوي. ايه ايه ولك، ايه ولك محاسن، ايه ولك محاسن، محاسن بطل، محاسن بطل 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 محاسن بطل، ايه قلت له بطل محاسن بطل.